خوتي، السلام عليكم. شوفوا معنا هذا الفيديو وشوفوا حجم الاستغباء وحجم الاستبغاء اللي كاين في هذا الفيديو، ونديرو تعقيب. ماليزيا، راه جاي مستثمر من ماليزيا باش يستثمر عندنا ما يقارب 20 مليار دولار. في أي مجال سيد الرئيس؟ الصناعة. ما كاش كاع واحد من هذوك اللي دايرين بالرئيس يروح يقول له: سيد الرئيس، هذه لا ما يمكنش، impossible. ما كاش كاع، ما كاش اللي يقدر يروح يقول له: يا سيد الرئيس، راك قلت جاي واحد المستثمر من ماليزيا يستثمر 20 مليار، ومع العلم ان اغنى رجل في ماليزيا راس ماله 11 مليار و500، كيفاش راح يستثمر هذه 20 مليار؟ شغل تعاودت هذيك تاع 2 ملاير متر مكعب يوميا. والله ما كاش. نتوما اللي دايرين به فما كاع ما كاش، ولا تخافوه، بالك هي اللي ديكتاتوري ودا ما يحبش اللي يصحح له، ولا تخافوا منه، ولا دامرينه، ولا وانتم يا النادي يا التلفزيون العمومي ما قدرتوش تقطعوا هذه. هاو دخل بهذه الهضره، دخل لل memes direct، لل memes، راه في ال memes. رئيس جمهورية تاع دولة قداه قداه، دولة حجم قارة، راه يدور في ال memes من حجم قارة من حيث المساحة. والله المستوى هبط لهذه الدرجة كاع. رئيس جمهورية ما على بالوش باللي أغنى رجل في ماليزيا عنده. وشوش الصحافي هذاك عثمانية، بالرغم انه يخدم في قناة النهار، وقناة النهار معروفة بلي قناة الشتاء، بصح الى انه كان مهني الى درجه كبيرة عثماني، محمد عثماني يعني. ويعني مستوى تحسوا باللي كان جا باش يطرح اسئلة اللي يفيد بها المواطن. هذا عثماني ماشي كيما اللي كنا نشوفوا حتى ديك الفرنكوفونيه، ديك المراة الفرنكوفونيه، ماشي كيما الصحافة اللي كانوا يجوا معاهم قبل اللي ضربوا له بروسه. واتوقع ان هذا عثماني ما يزيدش يدور كاع ثم في هذاك القصر الرئاسي، ما يزيدش كاع. وكي قال له لا، يضحك هذاك عثماني خاطر يعرف ماشي كهل jeune. قالوا: فاش سيد الرئيس؟ خبطها له هذيك تاع هكذا تاع بلومي sans voir صناعة تاع اسكت علينا اسكت علينا، انا راني غير نتيري برك. واش من الصناعة سيدي؟ فرض انا نسمعو جاي مستثمر، معليش، هيا نقولوا جاي يستثمر، فاش من الصناعة؟ الثقيلة، الخفيفه، الغذائيه، الميكانيكية؟ علاش راكم ديروا؟ علاش بالعاني كاع هكذا؟ عاودي ما قدرتش روح ترتاح. علاش راهي في عمرك 80 سنه، ما على بالكش باللي درك كاين ChatGPT، ما بالك باللي كي تخرط خرطه الناس يفيقوا لها؟ وعلاش وراهم يضحكوا علينا الزناش وراهم دايرينك تحريشه على جال هذه الهضره؟ واحد اللي وطني تاع الصح يغيدو الحال، ما بوصبع زي لا دمر وخلاص، surtout بوصبع الانتهازي وليد الحرام هذاك غير هو سبب الشيء اللي رانا فيه، دمر وخلاص. ما هذاك بوصبع اللي رايح بنيتو مسكين ما على بالوش معذور. الجزائر بحجم قارة هكذا، رئيس الجمهورية تيري ما على بالوش كاع واش كاين واش ما كاينش. او جاي واحد من ماليزيا يستثمر 20 مليار، والمخير تاع ماليزيا راس ماله 11 مليار و500. ما تقعدوش بينا، ما تقعدوش بينا، تهدروا ما حنا. والله غير كرأيي، حبس حبس سيد الرئيس، حبس هذه الندوات الصحفية. والله كمل هذا الربع سنين اللي كان يبقاو لك، وان شاء الله ما تحلش العهدات وتزيد، خاطر انا راني نشوف فيها باللي نتايا وكتبقى هكذا تزيد، صرنا كي بوتفليقه، رايحة رايحة تزيد ولا تمدد ولا ما زيدش دير هاد الندوات. هاد الندوات غير تجيبهم، راك غير ديرهم، راهم يردوك تحريشه. راك تهضر واحد الارقام، راك تهضر واحد الهضاير مع سنة ناقل في الاخر. لكن الله يا الجزائر، هذه هي لا غالب. بارطاجونا الفيديو هذا ال maximum خوتي، وخلونا j'aime و commentaire، والى فيديو قادم ان شاء الله.